انا قلبي يبغيك، هذيك لك انا ونموت عليك، هذيك لك انا وقلبي يبغيك، هذيك لك انا ونموت عليك. تحبوا الهراج؟ Déjà حنا عايشين بالهراج. Déjà انا كي نخرج من الدار خارج بالهراج. انا نسكن دارنا سوق مور سوق كاين agence تاع les bus. D'ailleurs انا الصباح كي نجي باش نخرج من الخدمة، انا غير نخرج من الخدمة يقابلني السوق. عباك حنا في سوق تاعنا ما يبيعوش normal، ما كاينش هذاك زعما ايا والسردين البطاطا، لا لا، يبيعوا حاجة واحدة اخرى. يبيعوا ايا دواء الحشرات، دواء الناموس، دواء القراد، دواء الدبان، دواء البق، دواء القلوات، دواء الناموس، دواء الحشرات. عندك ولعه، عندك خلعه، عندك صدعه، عندك وجعه، عندك كبده منتفخه، عندك الدوخه، عندك الودن الموسخه، استعمل زيت القنفذ. والله حاجة اللي ما فهمتهاش، ما فهمتش. Alors انت غير تخرج من السوق تدخل l'agence تاع البيس، تلقى واحد مليح، ايا خروبه ساميزو لا كلاس باب زوا ساك دار البيضاء، تلقى واحد اخر مليح، ايا بليده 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 حنوني خلي بلاصة تما، بليده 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 بليده. Alors ال côté اللي من هي كاين واحد اخر وشنو؟ ايا باب الزوار الحميس غريبة خيتي جلابي برج ملالي زيزات تيزي وزو خلي دام كان ديما قلع نايكا وينها. والله يا خوتي غير واحد الهرج en plus de ça عندك ف l'arrêt de bus زعما نقولوا deux زعما كاين زعما زوج محطات باش يروحوا. خروبه ساميزو لا كلاس باب زوج ساكن دار بيضاء، واحد اخر خروبه ساميزو لا كلاس باب زوج ويضربوا شغل يكريسي، وانا تركب عندي، اروح تركب عندي. Alors انا نقول لهم ما نركبش، بصح انا très intelligent نركب غير كي يكون فارغ bien sûr باش نحكم بلاصة. Alors هذا كاع الهرج والعياط اللي صرا من السوق، انا غير دخلت للبيس ريحت، انا غير قعدت تهنيت، درت هذاك ال rideau un bon moment. ايا كاوكاو شمين كونكو جاك كولا الدخان، ايا كاوكاو شمين كونكو جاك كولا الدخان، ويعيط لك في ودنيك هنا يتحنن. يعيط لك هنا في ودنك، كاوكاو شمين كونكو جاك كولا الدخان. والله غير تقول يا كريسي ويا سبحان الله، ما نجريش خويا، روح عند الكاوكاو تاعك وين على بالي انا قديم ولا جديد معمر الساشيات ما نجريش. كاوكاو شمين كونكو جاك كولا الدخان خيم سمار يا خويا، لازم تشري عليه بالسيف. هو غير يخرج، انا قلت والله غير تهنيت، او واحد الرحمة واحد الرحمة. انا غير شو un bon moment خبر لو سوال ماسا l'horizon liberté، خبر لو سوال ماسا l'horizon liberté، خبر لو سوال ماسا l'horizon liberté. بالعقل يا خويا بالعقل، دوك نشرو عليك جورنان ما تعيطش برك عباك من الصباح وانت تعيط. هاك خو هاك هاك جورنان هاك. هو غير يهبط، انا فتحت الجورنال لقيت بلي les mots croisés يلعبوه déjà. قدم عباك علاش؟ على بالكم علاش؟ لخاطرش يجمع الجيران، حنا فارغين شغل نشرو الجورنال وخلوه في l'arrêt، يجي يجمعهم يبيعوهم لنا. سبحان الله. انا غير قعدت تهنيت بالجورنال راح يطلع واحد اخر. اللي وجه ربي يا خوتي، اللي وجه ربي، على وجه ربي يا خوتي يا المؤمنين، على وجه ربي. وعلى بالك وجه ربي هذيك تسمع لك هنا في ودني، على وجه ربي يا خوتي. سبحان الله العظيم. هاك الف هاك وحطيني. هو غير هبط تكالمينا bien، نوض البيس هذاك البيس ولا غباني وليد فاميليا. علاش نوض قلاع؟ ما كناش غاشي بزاف في البيس، قلاع نوض ضاوي سوق. قلت لك وليد فاميليا ما شاء الله عجبني. هو غير جاز عليه البيس واحد اخر كيما هو ولا مدمر، parce que يتسابقوا. عباك هما صحاب البيت ما يشوفكش بنادم، يشوفك 1000 راك 10000 5000 2000 فراك 1000 راك toujours هكذا. هو غير جاز عليه البيس في هو قلع مدمر رقم 17 يا محاينك، قاعد يجوز البيس. حنا تبانيكينا يا محاينك، كان رايح gauche ورايح droite. كانت واحد المراة مورايا مسكينه حاكمه واحد ال bébé صغير، وينطق هذاك ال bébé ماما عطيني حليبه. يا وليدي اسكت انا في البيس ونعطيك حليبه انا دوكا. هو يبكي لها هكذا، هو يبكي لها قاعد هكذا، يا ماما عطيني حليبه، يا ماما يا ماما عطيني حليبه، يا ماما. اسكت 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 اخي قتلنا مول البيس. كانت واحد العجوزة قاعدة قدامنا، هذيك العجوزة كانت قاعدة قدامنا. يا وليدي، سوق غير بالعقل حتى قتلنا يا وليدي. وكانوا واحد les jeunes من اللور عجبهم الحال كي كانوا في البيس: يا chauffeur n'aie pas peur، زيد شوية في الموتور، يا chauffeur n'aie pas peur، زيد شويه. ماشي زيد شوية في الموتور، لا لا، قال لهم نعطيكم دجاجه شويه. الله، احنا غير كنا مقلعين، وصلنا البيس كاع، احنا كاع هبطنا. هبطت هذيك العجوزه، غير هبطت: يا ولادي راني ديخانه، طاحت. على بالكم بلي حنا شعب الجزائريين والله غنحبوا نديروا الخير، نحبوا نعاونوا، بصح واحد ما يعرف يدير الخير. كاع ندخلوا كاع قراعيجيه على عباك، عندنا رقبة طويله، خاطر كاع نطلوا، كاع نقرعجوا كاع. alors شوف، هو غير طاح، طاحت العجوزه، جا واحد زعما شغل الحاجة دوكا انا نصوفيك. هو غير جا باش ينحي لها خمارها، دارت له تو المرا كلش كلش وما تمشي لهاش خمارها. bon alors هي غير ضرباتو، perte conscience، راحت. bon، بين قوسين سكاتش خلاص. صح، دوك نوريكم الاسعافات الاولية كيفاش نديروها. alors كاين trois types، كاين ثلاث عفايس. اولا، كي تشوفوا واحد طايح، les trois C: col، cravate، ceinture، نحوهم. col، cravate، ceinture. vérifier la bouche، est-ce que ما عندوش كاسنه درس، كاسنه بلحه ولا chewing-gum ولا شمه. زوج، la tête لازم نطلعوها باش نفتحوا les voies aériennes، مجاري التنفسيه، يتنفس. وهنا نديروا la position PLS، position latérale de sécurité، الوضعية الامنية الجانبيه. يعطيكم الصحه. عيني بالحب والدوالو، يا الحب والدارو، بالحب والدوالو، يا الحب والدارو. قلبي راه يخبط، راه يخبط قلبي. زواج تاع اليوم، البنات تاع اليوم كيتزوجوا صباح عند ماماها والعشية عند ماماها. وين راكي رايحة طفلة؟ راني رايحة عند ماما. منين جيتي طفلة؟ جيت من عند ماما. مع من تزوجتي طفلة؟ تزوجت مع ماما. وكيف هذوك طفلة؟ وقالها راجلها والله غير والله وكانت رايحين بعد ما باقي غير نقلعش في لغمي. ماما au secours ماما. وخرجوا كاع الجيران، خرجوا من بعد قالوا ما كاين والو. يا ودي، المرة تاعي شافت واحد الطباخ في الكوزينه، ما كاين والو، روحوا عند ماماكم، ما كاين والو. علاه؟ راه كانوا يتعرفوا بالازهار، déodorant، البيتزا. يا نهار تزوجوا اللوبيا، البصل، العدس. وبكري كيفاش كان زواج؟ بكري كان زواج يجي واحد يخطب وليد فاميليا، ها والديه ناس ملاح، ها يتكيف دخان، لا لا ما كان له دخان، لا لا. ودوكا عنده دار، ما عندوش دار ولا جا، هيا ما يخدمش، طفله راهي مخطوبه، روح امشي. ما كاش القهوه، ما كاش القهوه، السكر راه غالي. هيا وبكري ثانيت كانوا يعرفوا واحد les hommes هكذا. انا واحد خطره واحد رحت عند ال maire، نقول له اعطيني الدار باش نتزوج، قال لي عقد الزواج، عقد الزواج، فهمت؟ رحت عند المراة قلت لها يا ودي نتزوجوا، من بعد عطاتني الدار الدار الدار. قلت له وين ال maire؟ قلت له اروح اروح يا ال maire، اروح يا طفله، كي تتفاهموا بيناتكم، تفاهموا بيناتكم، انت راكي تقولي الدار، هذا راه يقول عقد الزواج، كي تتفاهموا بيناتكم ومن بعد تقولوا لي، ومن بعد تتفاهموا، تعرفوا، عطلها ال numéro، ومن بعد تزوجوا. تسمى انا وليت بياع انايا. واحد الخطرة قالوا لي واحد المراة عندها الدار، رحت عند المراة هذيك قالت لي مرحبا بك باش نتزوج بها، عندها الدار. عرفتني الفطور، la famille تاعها، قلت لي هذا جعفر، هذا السعيد، هذا بالقاسم. قلت لها الله يبارك بزاف، عندك بزاف خاوتك. قالت لي لا لا ولاتي. وخطران قالوا لي شوف الفيسبوك، عصر السارع، زواج سارع وطلاق سارع. رحت نعرف الفيسبوك هكذا، راني نكونيكتي واحدة من الهند. أو لا لا يعبدوا البقر هذا، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بعد راني نكونيكتي هكذا، شفت واحدة عينيها زرقاء، شعرها صفار، اي من الالمان، واسمها ماريا، اي نعيش في هامبورغ، نعيش في بايرن ميونيخ. ومن بعد درت la cam هكذا باش نشوفها، la cam هكذا، عاد لقيت ال moustache تاعو كذا هكذا. ها علي جارنا الخزار قال لي لعبتها لك شغل découvrir Pologne. وقلت لهم والله نتزوج جزائرية، les hommes يا محاينك رجلة. عرفت واحد الطفلة عند في الحومة، أناقة، ظرافة، حضارة. أنا ما يهمنيش الزين، المهم تكون beau gosse. صح يماها شريرة وعندها اختها نهار تزوجت صاحبتها فرحت، راحت تشطح فرحت، لا ونهار طلقت صاحبتها ماتت بالفرحة. واخوها نهار تزوج ال disc-jockey الشرقي les chanteurs، ونهار خلاص الزواج ولا يدور بالعجار ولا recherché، الناس كاع كانوا ضراب. وخطرة لقيت واحدة طفلة فرحانة هكذا، لقيتها فرحانة، خلاص. قلت لها واش اختي ربحتي الباك؟ قالت لي لا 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 لا. قلت لها وشنو؟ قلت لها ربحتي الطنبولة؟ قالت لي لا لا خطفوني. واحد الخطرة ثاني لقيت واحد قال لي الحمد لله تهنيت هكذا bien bien. قلت له على خطبوك انت ثاني؟ قال لي لا لا انا طلقت، شيبت لي راسي. يا بنات تاع اليوم بالك ولي جان خلاصو يا محاينك. الحروب، المخدرات، ماتوا كاع les jeunes. يجي نهار وين نتوما تخطبونا. ايه وانايا نشهر الطنايا، زعما جاو يخطبوني 10 تاع نساء هكذا وكاع شابين، وانا نجيب الحلوة هكذا، نجيب الحلوة ابا هي غير نتوما اللي تاكلوا ما ياكلوش. نشرط انتيا ما تخدميش ولا جيتي لهنا ولا فروطوار جي، وانتي ما تعرفيش تقراي، سما انت يا امية وانا امي، سما درنا عصر الجاهلية. ها انت يا سمينه بزاف، روحي ديري ريجيم وروح الخدمة. وانت يا ça va لاباس، واش راكي تواسي هكذا حسبت ولا غير الخير كاين. ايه عندك الدار الطوموبيل 7 مترات، la piscine. ايه وما نخدمش، الطبيب قال لي ما تخدمش، الراحة يا مهاني. اختي واش راكي ديري هنا؟ جاري جاو يخطبوه، روحي تسحلك بلاصة، روحي راكم معروضين le 33 ياك.